المؤمنين ما اسكت، لو تحذفون 1000 فيديو، هذا رابع فيديو انزله وينحذف، اقسم بالقران حق باني يطلع وغصبا عليكم، وانا الفتلاوي ما اخاف، تمام؟ تهدد تغلط السب، قلت لك انا من النجف، شنو عندك تسوي؟ وحق امير المؤمنين يطلع حقها، وقريبا وباقي ايام والتسريبات كلها طلعت، وحتى الامم المتحدة البيان اللي نزل اليوم، تمام، والشكاوي اللي صدرت، تمام، خذوها بعين الاعتبار، اقسم بالقران واقسم بهذا هاي المقبرة وراي، تمام، الموت واحد، هذا الله طاه هو ياخذها، بس تبقون جبناء، شك واحد يهدد ويغلط ويسب تبقى جبان، وانت تقول شعليك ومالك علاقة، ماكو شعليك، هذا حق عام، باكر بيها باكر تصير بينا، تمام؟ دا نوكل ودا نموت 1000 موته باليوم، لا حد يظل يجي يتفلسف براسي، اقسم بالقران لو اظل انا اخر واحد اصيح، ومثل ما تقول تنبح انا ابقى انبح، okay ماشي، بس حقها ما يروح ابد ما يروح، كافي دجله.